الرحمن الرحيم. مرحبا بالجميع في قناتي لشرح دروس علوم الحياة والأرض. إذا في هذه الحصة إن شاء الله غنشرحوا العلاقات الغذائية أو لي ريزو أو لي غولاسيون تروفيك عفوا. ألوغ هاد بارتي من الدرس كتدخل في الوحدة لو ترانسفير دو لا ماتيير اي لو فلويد دو لينيرجي دون l'écosystème. On passe directement à l'introduction. Donc, les écosystèmes sont caractérisés par une grande biodiversité. Les êtres vivants ont en plus des besoins édaphiques et climatiques. Alors, on a vu dans les précédents chapitres que les facteurs édaphiques et les facteurs climatiques contrôlent la répartition des êtres vivants. Alors ici, on voit que en plus de ces deux facteurs, les facteurs climatiques et édaphiques, on a aussi des autres besoins ou des autres facteurs qui influencent la répartition des êtres vivants. Ces facteurs sont les besoins trophiques ou الحاجيات الغذائية. Ces besoins trophiques qui leur imposent l'établissement des relations entre eux. هذه الحاجيات الغذائية كتفرض على الكائنات الحية أنها تنشأ علاقات غذائية بين بعضها البعض. Alors, on passe directement à la première relation. Donc, on a ici la compétition. La compétition, هي التنافس. La compétition est donnée comme le fait que des individus d'une même espèce اللي كيكون عندنا تنافس بين أفراد من نفس النوع كنسموها une compétition intraspécifique ou des espèces différentes ولا كيكون عندنا تنافس بين أنواع مختلفة on l'appelle compétition interspécifique. على شنو كيتنافسوا هاد الكائنات الحية؟ كيتنافسوا على ثلاث الحوايج. في حالة كانوا أفراد من نفس النوع كيتنافسوا على ثلاثة، كانوا أفراد من أنواع مختلفة كيتنافسوا على جوج الحوايج. سو concurrence pour l'accès à des ressources alimentaires كيتنافسوا على مصادر الغذاء، territorial على المكان أو المساحة أو فاش كيعيشوا، و partenarial في حالة كانوا أفراد من نفس النوع كيتنافسوا على des ressources partenariales يعني شريك الحياة etc. ولكن بشرط باش تكون عندنا تنافس بين كائنات حية ces ressources sont exploitées au même endroit et de façon simultanée. خص هاد الكائنات الحية يتنافسوا في نفس المكان، يعني يكونوا كيتواجدوا في نفس المكان وفي نفس الوقت أو نفس الزمان. ألوغ عندنا الغولاسيون الثانية هي لا بريداسيون. بريداسيون باينة علاقة افتراس. لا بريداسيون اكسبريم لاكت دان انيمال او ان فيجيتال كيتسمى هو واحد الفعل أن واحد الحيوان أو نبات كيتسمى ان بريداتور مفترس كابتير او سونوريس دان اوتر اورغانيزم كيصطاد وكيتغذى على كائن حي آخر كيتسمى لا بخوا الفريسة appartenant à une espèce différente. الفريسة كتكون كتنتمي لنوع آخر، ميمكنش أنه يكون عندنا علاقة افتراس بين فردين من نفس النوع، ضروري أنهم يكونوا من أنواع مختلفة. appartenant à une espèce différente et en général plus petite. وغالبا الفريسة كتكون أصغر من المفترس. Donc la prédation joue un rôle important dans la régulation des effectifs des proies et des prédateurs. هنا بلي علاقة الافتراس تلعب دور كبير أو مهم في التحكم في الأعداد تاع الفرائس والمفترسين. Alors la troisième relation c'est le parasitisme أو علاقة التطفل. Le parasitisme est une relation biologique entre deux êtres vivants où un des protagonistes le parasite. واحد العلاقة بتكون ديما عندنا أي علاقة دونك خاص ضروري يكونوا فردين أو طرفين في العلاقة. في علاقة لو بارازيتيزم أحد الأطراف كيتسمى لو بارازيت المتطفل تيغ بروفي دان أورغانيزم هوت. الطرف الأول كيتسمى بارازيت متطفل تيغ بروفي كيستافد من طرف آخر اللي كيتسمى المضيف نوت بوغ سو نوغيغ. أشنو كيستافد منه؟ نوغيغ التغذية، سابغيتي العيش، يسو ريبرودوير التكاثر. دونك البارازيتيزم التطفل علاقة كتكون بين طرفين، واحد الطرف كيتسمى له بارازيت يستافد يا إما التغذية يا إما العيش يا إما التكاثر، الطرف الآخر كيتضرر. لي زورغانيزم كي نو سون با بارازيت سون كاليفي دو ليبر. هنا عندنا يعني معلومة بلي الكائنات الحية اللي ما كتعتبرش بارازيت سون كاليفي دو ليبر كيتعتبروا كائنات حرة.
On trouve des parasites dans l'ensemble des mondes vivants. Donc هاد الكائنات الطفيلية كنوجدوهم في جميع أنحاء العالم، واخا تكون الظروف اكستريم يعني ظروف صعيبة وقاسية، ولكن كنوجدو هاد الكائنات الحية. العلاقة اللي من بعد هي السيمبيوز، أو هنا عندنا جوج علاقات، عندنا السيمبيوز وعندنا لا كومونساليزم. دونك السيمبيوز est un terme signifiant vivre ensemble. سيمبيوز وهو مصطلح كيعني أننا نتعايش أو التعايش معا، نتعايش معا ولا نتعايش مجموعين. Il décrit une relation écologique entre deux organismes d'espèces différentes qui sont en contact direct l'un avec l'autre. هاد العلاقة كتوصف واحد العلاقة كتكون بين طرفين كجميع العلاقات qui sont en contact direct. هاد الطرفين كيكونوا في تواصل مباشر l'un avec l'autre. C'est une relation obligatoire وهي علاقة ضرورية. شنو كنقصدو بضرورية؟ دونك هاد الطرفين خصهم ديما يبقاو مجموعين. ملي كيبقاو ديما مجموعين بجوجهم كيستافدوا، كل طرف كيستافد من الطرف الاخر. الا مشاو حتى تفارقوا لنا هاد الجوج غادي يموتوا بجوجهم، دونك سي اوبليغاتوار انهم يبقاو ديما مجموعين. الو عندنا هنا الكومونساليزم. كومونساليزم ان دي دو سيمبيوت تقريبا نفس العلاقه، ولكن هنا واحد من الطرفين تيغ ان افونتاج دو لا غولاسيون، واحد كيستافد من العلاقه سون نوير ني فافوريزي لوتر اورغانيزم، بينما الطرف الاخر ما كيتضررش وما كيستافدش. دوزو العلاقه الاخرى، عندنا le mutualisme. Le mutualisme est une relation entre deux espèces dans laquelle les organismes impliqués tireront tous les deux profit de cette relation. عندنا الميوتياليزم أو تعاون، هي علاقة نفس الحاجة كتكون بين طرفين. في هذه العلاقة كلا الطرفين تيغ ان افونتاج، كلا الطرفين كيستافدوا من هذه العلاقة. on parle alors d'une interaction à bénéfice réciproque. كنهضروا إذن على انتراكسيون، علاقة كتكون فيها استفادة عكسية أو كلا الطرفين كيستافدوا. toutefois le mutualisme au sens strict n'est pas une relation obligatoire. إذا حبسنا في bénéfice réciproque كلا الطرفين كيستافدوا نفسها نفس لا سيمبيوز، ولكن هنا شنو الفرق بينها وبين لا سيمبيوز؟ هنا le mutualisme c'est pas une relation n'est pas une relation obligatoire. ماشي ضروري ان هاد الكائنين يبقاو ديما في هاد الغولاسيون، ممكن انهم يتفارقوا وكل واحد يعيش الحياة تاعو عادي ما غيوقع عليه والو. هنا عندنا جدول كونكلوزيون كيوضح جميع العلاقات. و هنا لانفلونس سوا بروفيتي كنديرو زائد، سوا نوير كيتضرر كنديرو ناقص. عندنا في بريداسيون، بريداسيون باينه، مفترس كيتغذى على فريسه، دونك بريداتور مفترس زايد كيستافد من العلاقه، الفريسه كتضرر. كومبيتيسيون كيكون تنافس، دونك حتى واحد ما كيستافد من ديك الحاجه اللي كيتنافسوا عليها كامله، كيتنافسوا عليها بجوجهم، دونك بجوجهم كيتضرروا. عندنا ناقص ناقص. بارازيتيزم، عندنا البارازيت المتطفل كيستافد، بينما المضيف لوت كيتضرر من العلاقه ناقص. السيمبيوز عندنا كيستافدوا بجوجهم. كومونساليزم واحد كيستافد واحد ما كيستافدش ما كيتضررش. ميوتياليزم كلا الطرفين كيستافدوا. اذا هذا ما كان بالنسبه لهذا الفيديو، كنتمنى انكم استفدتوا، كنتمنى انكم تدعمونا بالاشتراك في القناه باش توصلوا ديما بالجديد. ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لايك. شكرا، الى فيديو اخر ان شاء الله.